مرحبا بكم في سي بي سي بنا، معكم شيف وجدي بركوز في مطبخ تونسي كالعادة. بالنسبة اليوم باش نعملوا روسيت سهلة، روسيت دو زونا. كيفاش دو زونا؟ باش نحضر شوربة ومعها ان بلا برينسيبال، اما باش يطيبوا زوز مع بعضهم. كيفاش؟ باش نحضر الشوربة متاعي، الصوص متاعي، باش نحط فيه الدجاج اكسيتيرا، تختخ في وسطه، ومن بعد نجبد الدجاج متاعي باش نعمل دجاج بانيه معاه شوية فريت، صوص طوماط، جرينة فلفل مقلي، عصير قارص. سي ان بلا خفيف برشا. وبالنسبة للشوربة راهي شوربة زعرة، يا با تومات دودون، كان زعرة معناتها شوية زعفران وشوية كركم. وبالنسبة للديسير باش نعملو ان ديسير اللي هو تخت، نقولوا تخت بالفاكهة ولا تخت أموندين، شوية كيما نقولوها شوية على شوية تونسي، شوية مغربي كيما نقولوها. احنا بالتارت نتاعنا باش نعملوها بالباتريزي، الكريم دامونت فيها الفاكهة كل، شوية على الترشية، وفي الاخر نجمو نسقيوها والكل. توا باش نبداو بالشوربة نتاعنا وبالدجاج البانيه. خذيت هوني انا شخذيت، خذيت دو بلان بولي، 3 بلان بولي، وخذيت او دو كويس ايبيلون معناتها فخذ كامل. باش ناخذ منه شطر نخليه للشوربه، والشطر الاخر باش نعملو بانيه. لهنا نحط الزيت يسخن، بالنسبه للتفويح نتاعو عندنا بصل، باش نحط بزيت شويه بصل، عندنا الثوم، عندنا باش نحطو الكلافس والمعدنوس، اما مش باش نقصوهم، باش نحطوهم كاملين باش من بعد نحيوهم تقعد لنا الشوربه نتاعنا كيما نقولوها نظيفه زعره. لهنا الزيت بدا يسخن، باش نجي نحط البصل، بدينا نسمعوا في الحس تاع البصل يتشتش. علاش البصل نحطه في الزيت يتشتش؟ باش يخلي، باش يسيب المطعم تاعو، وباش يعمل لي تختوخ. معناتها لونكتيوزيتي البصل نعرفوه فيه برشا ماء، الماء هذاك بنين، ونعرفوا البصل باهي، البصل معناتها فيه برشا كيما نقولوها مقويات. نخليه يتقلى شويه، مش برشا البصل، ما نحبوش يذبال برشا. نحط معاه شويه ثوم، ونرمي الدجاج كيما هو. الدجاج كي نرمي الدجاج نخليه يتسوطى شويه باش يسيب شويه الماء نتاعو، ومن بعد نفوقو. توا نحط اللفاح نتاعي اللي هو باش نحطو راس حانوت بزيت شويه، خاطر باش نفوح الدجاج مليح. والشوربه عندي فلفل الاكحل، شويه ملح. الشوربه الزعره هذيا تجي يا تحط فيها الكركم ولا الزعفران، الزعفران يبننها، خاطر ما فيهاش طماطم كونسونطري ولا طماط فريج. معناتها عشاء اليوم عشاء خفيف، خفيف برشا. سورتو كيما نقولوها احنا تو في وسط رمضان، ما نحبوش كي يبدا حاجه ثقيله، ماكله ثقيله. هذايا خفيف حتى في السحور تنجم تسحر منه. هوني الدجاج بدا يتقلى مليح، خليه يتقلى مليح. علاش نخليه يتقلى؟ باش يشرب لفاح، باش من بعد كي ناكلو الدجاج ناكلوه يبدا الدجاج بنين. نجي نرمي وريقه كلافس، معاهم وريقتين معدنوس،
نجي لهنا نربطهم ونرميهم في وسط البريباراسيون. هون الدجاج قاعد يتشتش، قاعد يطيب، قاعد يسيل فيه الحبرينة، وزيد مع المعدنوس والكلاس زاد معناتها رونفورسي لو غو. باش نمرق شوية برك، مش باش نمرق برشا ماء. باش الدجاج يطيب في وسط الماء نتاعو، معناتها دوب ما نحط ماء كيما نقولوها نغطي الدجاج، با بلوس كو سا. هوني نحرك شوية باش كل الفاح يدخل في الدجاج الكل، والصوص نتاعي تولي فيها اسيزونمون وتختوخ. نغطيه ونخليه افدو يطيب الدجاج. غطيناها وخليوها تطيب سلة سلة سلون الدجاج نتاعنا، معناتها 25 30 مينوت حسب ترتيب الدجاج. توا نتعداو الديسير نتاعنا اللي هي تارتا موندين. حضرت القهوة قبل تارتا موندين أنا، ومن بعد نقول لكم شو باش نعملوا بها القهوة. بالنسبة لتارتا موندين سي اون بات بريزي ولا بات سكري كيما تحب انت تسميها. لهنا باش ناخذوا 250 غرام دو فارين، هي سي اون روسيت نتبعوها على قاعدة تنشح لكم الروسيت. عليهم 120 غرام دو بور، الزبدة تكون لا ذايبة لا يابسة برشا. باش نعمل هنا باش نعمل لو سابلاج. اش معناتها السابلاج؟ باش ندخل الزبدة والفارينة مع بعضهم من غير ما نعجنهم، من غير ما نعجنهم. معناتها نعمل السابلاج بداية بالسوابع، وقد ما تكون زبدة باهية مش باردة يابسة برشا، خاطر سينو تتعذب في البريباراسيون. البات هذيا تخدم بها كل شيء، سالي سكري. تو مثلا في السكري عليها 250 غرام دو فارين، 120 غرام دو بور، وعليهم 120 غرام دو سكر وعظمة. بالنسبة للسالي تنحي السكر وتزيد الماء والملح بيان سور. فوالا لهنا السابلاج تعمل. نجي ناخذ سكر سمول ولا سكر غلاس. خذيت سكر سمول عليه حاشي بالكروستيون، حاشتي بالكروستيون، حاشتي معناتها بات فيها شويه كروستيون، فيها شويه كيما نقولوها قرميشه في وسط البات، مع الفاكهه تجيب لينا برشا. فوالا هوني الخليط نتاعنا تعمل. نجي نزيد عظمه ونلم البات. البات لازمها تكون لا هي يابسه لا هي طريه. شو يسوفي كما انت ما عندكش ميزان وعملت ابوبخي بعينيك بالعين الزبده والفارينه والكل، تحس البات باغ اكزومبل جاتك جاريه شويه، معناتها كي حطيت العظمه البات جرات شويه، رد بالك لا تزيد الفارينه، حطها في الفريغو ديريكتومون تبرد تتلم تيبس لك، خاطر كلها زبده باز دو بور، معناتها الزبده في ساعه ما تيبس وتخدم بها نورمال. فوالا البات تلمت. حتى الروسيت تاع الكريم دامونت هذيا معناتها الطاقة هذيا راهي ساهله، يسوفي ريت خدمت الباطة هاكا، البات خدمت امورها واضحه تلمت. هوني جو فوا ما بات ولات هوموجين. لهنا نشوفوا البات ولات هوموجين، باش نحطها في الفريجيدير تبرد شويه ولا نخليها على البوز دو ترافاي ما يقلقش برشا. وباش نحضر لا كريم دامونت. بالنسبه للكريم دامونت بتاعنا كيف ساهله. باش ناخذ شقاله
باش نحط فيها 100 جرام زبدة معاهم 100 جرام سكر. ما تشدش برشا الوقت، ما تحبش معناتها الخدمة متاع روبو ولا بتاع، حتى معناتها بمغرفة تخدم. عندي بتيت استيرس باش نوريها لكم. كي تبدا الزبدة ما تحبش تولي لي كومبوماد بكدا، شو باش نعمل؟ نجي لهنا عندي طنجرة تغلي، دوب نحطها على الطنجرة تشم شوية البخار باش تذوب شوية الزبدة، ونرجع نخدم. فوالا، ما لازمهاش تكون كيما نقولوها طرية برشا، خاطر من بعد هو العظم اللي باش يطريها. باش نزيد العظم. بالنسبة للعظم عندي كعب عظم باش نزيدها، مش باش نعمل فيها كعبتين عظم. هي اون برانسيب الريسيت تاع الكريم دامونت فيها كعبتين عظم، معناتها تحط كعبتين عظم اللي هما ابوبري يجيو 100 جرام، خاطر العظمه توزن ابوبري 50 جرام، 100 جرام لوز، 100 جرام سكر، كعبتين عظم اللي هما 100 جرام عظم. لهنا خلطهم مليح. فوالا، نجي نحط الفاكهة اللي عندي، خلطهم مليح مليح مليح. الكريم دامونت حضرت امورها واضحة. توا شو باش نعمل؟ باش نحل البات نتاعي. البات باش نحلها، عندي ان فون دو تارت، خذيت مولة تارت، نجيب شوية فرينة، خاطر الفرينة تحقق في لي دو كوتي، ونخدم نحل البات نتاعي. سينو تحب تحل ديريكتومون البات نتاعك في المول، تنجم تحلها ديريكتومون في المول، معناتها تحلها تو لاباس بيدك في المول، ولا تحلها شوية على الرخامة. لو غولو ناخذو البات، شوية فرينة من فوق، مش برشا فرينة، شوية برك، ونحل باش نجمو تشوفوا مليح. ديما نحرك البات باش ما تلصقليش على الخامة. فوالا، توا نهزها ونحطها في المول. من غير ما نحط لا زبدة لا حتى شيء، خاطر هي فيها برشا زبدة البات، تو تشد روحها وما تشدكمش في المول. نجي نطلع الأجناب هكريتو، حتى بداية نجم نحل البات، طلع لها الأجناب مليح. 250 غرام دو فارين تعمل لكم ابوبري ان مول أكبر شوية من هذايا. فوالا، تكون خشينة شوية. ونصب لها الكريم دامونت. نستويها. التمبيراتور دو كويسون تاعها هي 180 دوغري، تقعد ابوبري نص ساعة في الفور. نستوي مليح البات. فوالا، نجم هوني
نزينها بشوية فاكهة من الفوق باش تعطيني منظر باهي. نعمل الديكور اللي نحب عليه ونجم نزينها بعد راه سي با ان بروبليم كيما نحب انا، اما ديما نزينها قبل باش كي تطلع الطيب كلها مع بعضها. نحط شويه لوز على جنب باش الناس الكل تنجم تاكل الفاكهه. فوالا الطارت بتاعنا حضرت مزينه ناقصه كان باش تمشي تطيب في الكوشه. وبالنسبه للشوربه والدجاج بانيه الزوز مع بعضهم دوزون قاعد يطيبوا. الدجاج قريب يطيب، خليهم يطيبوا وباش نهز الطارت تطيب في الفور. من بعد نشوفوا كيفاش نخرجوا الدجاج. شطر باش يمشي للشوربه باش نفتفتوه، وشطر الاخر باش يمشي للدجاج بانيه. وهذا كل باش نشوفوه بعد الفاصل. نرجع بعد الفاصل، ما تدولوش القناه. رجعنا لكم بعد الفاصل. انا اش عملت في الفاصل؟ الدجاج طاب، نحيته خليته يبرد شوي، خذيت الطرف البلون بولي اللي قعد لي فتفته، هذايا باش يمشي للشوربه وهذايا باش يمشي بانيه. لهنا الشوربه نستنى فيها باش تغلي، باش نحط الدجاجه في وسطه ونرمي الشوربه. فما استيس اخرى نقولوا نشيوها، تو تشوفوا باش نشيوها. سي با افيك لاميدون، مش نشال، سي اوتر شوز. تعطي بنا الشوربه الزهره نتاعنا. توا شو باش نعمل؟ باش نبدا نحضر الصوص طوماط اللي باش elle va accompagner les poulets panés. نجي لهنا نحط طرف الزيت يسخن. هذا يسهل الاكومبانيمون. قليت شويه بطاطا، جرينات فلفل باش نعديو، يعني نحب لنا صوص باش نعديو به. الصوص طوماط باش نحضروه مع بعضنا. بالنسبه لصوص طوماط خذيت طوماط فريش، نخليه الزيت يسخن ونرمي الطوماط فريش نتاعي. كبيره قصيتها باش من بعد كي نعدي بالقد من الخبز يهبط لي الجو نتاع الطماطم. نحط معاه شويه بصل، ما قليتوش مع هذه خاطر نحبه يقعد لي حي، ونخليه يمشي على روحه. هلا خليه الطماطم يتقلى، تذبيل شويه مش برشا، ومن بعد باش نزيدو شويه هريسه عربي. باهي بالنسبه توا الشوربه، هوني الشوربه بدات تغلي باش نرمي فيها الدجاج اللي قصيته شوي. علاش قصيته؟ باش من بعد كي تاكل تلقى شوربه ودجاج وكل شيء في وسطه. خليه يغلي باش الكيكه نحطو ديريكتومون الشوربه نتاعنا نرميوها. لهنا الطماطم بدات تتقلى، نحطو شويه هريسه، فوالا، ونحطو وريقه رند. ورقتين رند هذوما باش يبنوا صوص طوماط نتاعنا. تكون صوص حيه، ما تكونش صوص معناتها بيوري كيما نقولوها.
كيما نقولوا احنا صحن مقلي. الصحن المقلي في عود باش نعملوا مرقاز مقلي وباش نعملوا مثلا حوت مقلي ومعاه بطاطا فريت ومعها فلفل مقلي وكل. اليوم عملنا معاه بولي بالي، معناتها الدجاج في عود باش نطيبوا وحده، طيبته مع الشوربه، خذيت منه شويه فتفتلوا شوربه والبقيه باش نعمل بيه الدجاج بانيه بتاعي. نجي نفوح راس الحانوت، شويه فلفل اكحل، وشويه ملح. الصوص هذه ما تطلبش برشا كويسون، على خاطر نحبها حيه كما قلت لكم قبيليكا، نحبها حيه. فوالا خلي لفاح يدخل فيها. نجم راهو نزيد شويه ثوم باش نزيد نبننها شويه. قلت يزي من ثوم بيسك عملت شوربه زعره فيها شويه ثوم وكل، يزينا من الثوم. فوالا صوص طماط حضرت، خليوها على روحها، نسخنوا الزيت. اونتر طون نشوفوا اللي الشوربه ولات تغلي، نجي نرمي الشوربه. بون الشوربه كي باش ترمي احسب ابوبري با بيرسون، معناتها كي باش تعمل ايترا ماء في تختوخ وكل ابوبري، معناتها كان باكو تاع 250 غرام، معناتها تحط لا موتي نتاعو 125 غرام. فوالا نرميو الشوربه، نحركوها ونخليوها تجيب. مازالت ايتاب الثانيه اللي هي تري امبورطونت في الشوربه نتاعنا المنشيه. فوالا تو باش نعملو دجاج بانيه. بالنسبه للدجاج بانيه باش ناخذ عندي لهنا فارينه كالعاده بالعين، نحط معاه جبن مرحي. ما نحكي لكمش من بعد كيفاش باش يطلع. نحطو عظم، ابوبخي 3 كعبات عظم، ونخلطو الكل مع بعض. عندنا الشابلو الحاضر، الزيت بدا يسخن، الطارت قاعدة تطيب في الفور قريب تحضر. الطارت يحب لها ابوبخي 30 مينوت في الفور. البانيور نتاعنا حضر. فوالا البانيور باش نعملوه اون دو زيتاب. كيفاش اون دو زيتاب؟ المرة الأولى باش نلفوه في الفارينة والعظم والجبن، نجم نفوحو راهو، نحطو شوية راس حانوت باش فيه انغو مش برشا، شوية فلفل أكحل، جبن سي با لابين خاطر حطيت جبن، الملح سي با لابين خاطر حطيت جبن. فوالا هذوما تنجموا تحضروهم باغ اكزومبل وقت اللي باش تزوز الطيب تحضرهم وكل، تخلي القليان وقت اللي باش تحط الطاوله قريب يظهر نشق الفتره. لهنا الشوربه قاعده تطيب امورها واضحه. هاك المعدنوس والكلافس مازلت ما نحيتهمش خاطر مازلت حاجتي بهم باش يعطيو القوم تاعهم. بالنسبه للبانيور نجي لهنا نعدي في العظم الجبن باش يعطيني ان موالو، ومن بعد نعديه في الشابلور. علاش الشابلور؟ باش يعطيني ان بو لو كروستيون. معناتها عندي من داخل دجاج موالو بالجبن، امور واضحه مفوح، ومن بعد عندي لو كروستيون اللي باش يعطيني دجاج كروستيون.
ونحطه في الزيت يتقلى. لهنا نخلي لا مواتشي باش نعمل ديكوراسيون تاعي وكم فما العظم تاع الدجاج. هلا نحطو في البانيور. نحطو يطيب. حسيلو من بعد عصيرة قارص مع صحين مقلي وقد ما سخونة تاع خبز خارجة من الكوشة. ما نحكي لكمش. فوالا لهنا قاعد الدجاج قاعد يطيب. هوني ريتو لهنا قعدي باغ اكزومبل قعدي شوية نتاع العظم والجبن والكل. احنا في تونس هذاك تعرف يعملوا لهم بعدا نقليوه اسمه بغريره. نحطوا له شويه تابل راس الحانوت ويتقلى كيما هو وتحط قد ما خبز طماط كعبه طماطم فرشكه تتكل امورها واضحه. الدجاج هوني طايب هو. شو باش نطيب؟ باش نطيب كان البانيور معناتها الدجاج اموره واضحه. نطيب كان العظم والفارينه اللي عندي با بلوس كو سا. هوني الشوربه قريب تحضر تو باش ننشاه. هاي اش معناتها باش ننشاه؟ باش ناخذ سحبه باش نحط فيها كعب عظم ناخذ باش نحط فيها كعب عظم. كعبة العظم هذايا شنو باش نعمل لها؟ باش نزيد عليها عسرة قارص. هذايا هو اللي اسمه نشيو الشوربه. شنو باش يعمل العظم القارص؟ خاطر قارص سي ان اسيد باش يفلقط العظم مش باش يخليه معناتها ملموم كي باش ترميه باش يتحل في وسطه. ما عادش باش يقعد ما كان تحطش القارص شنو باش يصير؟ العظم شنو باش يصير؟ باش يقعد كيما هو خشين وكل. اما كي تحط له القارص عصره قارص باهيه هو اللي باش يعمل. لهنا نزيد نقص عليه شويه نجي هوني نمشي الشوربه نتاعي بقارص والعظم. ما عنديش راهو باش يقعد فيها الزفر خاطر عندي القارص عندي الثوم عندي الكلافس عندي المعدنوس. هوني الدجاج قريب يحضر. شنو اللي قعد لنا؟ قعد لنا كان دريساج تاع البلا نتاعنا ونستناو للذان يثر. نرجع لكم بعد الفاصل. رجعنا لكم بعد الفاصل. هو راجعة تحفونا برشا. الشوربة صحيح درسيتها في الصحفة ما نوريكمش كيفاش والريحة البنينة كيفاش طالعة. الوغ لا هذايا كيما تقولوا نتوما فوغ. ريتو بطرف الدجاج اللي طيبناه في الشوربة. شو البلا اللي خرجناه معاه؟ عملناه دجاج بانيه بشوية جبن وفارينة وعظم ركضناهم مع بعضهم حطيناهم ومن بعد بنيناهم في الشابلور خبز. شو باش يصير هو؟ باش تلقى لو فروماج فوندون وتلقى لو كروستيون وتلقى الدجاج وعصيرة قارص وشوية صوص طوماط معاها قراين فلفل حار. اللهم صل على النبي. بلا مزيان خفيف وبنين وسي فاسيل افير. بالنسبة لتخت الموندين بتاعنا ولا تخت بالفاكهة حضرت زدت شخشختها من الفوق بكدا بالبيستاش باش نزيد نشخشخها مليح. وتوا قبل ما نقولكم اللي انا سيء وباش نقولكم شاي طيبة قهوتي اللي تستنى فيا ميسيون كاملة باش نحطها هوني كيما هكا باش نجي ناخذ ترانش تاع التخت نتاعي اللي توها كلها فاكهة ونجي نحطها هوني
كيما هكا. اش قولكم في البلا؟ حلو برشا. خليكم تو نقولكم ان شاء الله شاي طيبة وصحة شريبتكم.